अच्छा। या अल्लाह या कवी या अजीज या नासिर المستضعفين ويا ولي المؤمنين نسألك برحمتك وجود وإحسانك أن تتقبل شهداءهم وأن تشفي مرضاهم. اللهم ارحم الأمهات السكالى والزوجات الأرامل والشيوخ الركع والأطفال اليتامى من لهم إلا أنت ومن ناصرهم إلا أنت ومن رحيمهم إلا أنت ومن وكيلهم إلا أنت. اللهم اضرب الظالمين للظالمين واخرج الكفار وأعداء الدين من غزة مقهورين مدمرين مقتولين معدودين. اللهم شتت شمل الظالمين وفرق جمعهم. اللهم من أراد لغزة التفريق والعداوة اللهم مزقنا كل ممزق. اللهم الإسلام دين يا الله، ولا تغادر فيما أحدا. صلى الله على نبينا صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله عليك. رب